مين يا بنتي اللي عمل معاكي كده؟ قالت انا خايفه اقول لك. خايفه تقولي لي يا بنتي؟ قالت لي خايفه من بابا. قلت لها لا ما تخافيش، قولي مين اللي عمل كده؟ قالت لي بابا. في واقعة صادمة وتحديدا في قرية أبو شاهين في المحلة الكبرى، تجرد أب من كل معاني الأبوة والإنسانية وأقدم على معاشرة ابنته من ذوي الاحتياجات الخاصة، معاشرة الأزواج، واستغل عدم إدراكها وهددها كمان. الحكاية بدأت لما الأم نزلت تشتغل وبقت تنزل بشكل يومي. كانت بتشتغل في مصنع ملابس وبتنزل يوميا على أكل عيشها. وفي يوم الأم لاحظت على بنتها دينا من ذوي الهمم إنها بترجع بشكل مستمر. في الأول افتكرت إنها مريضة وإنها واخدة دور برد، راحت واشترت دواء للترجيع من الصيدلية وبرضه فضلت ترجع. قالت لبنتها الصغيرة خدي أختك وروحي اكشفي عليها، ولما راحت تكشف عليها لقيتها حامل في 4 شهور، والدكتور قال لها دي حامل في توأم. ولما رجعت دينا أختها كانت مصدومة وقالت لأمها أختي حامل. الأم ما صدقتش وفضلت تسألها وتسأل نفسها طب إزاي؟ خدتها وراحت لدكتور يكشف عليها، وكانت الكارثة بنتك حامل في توأم من 4 شهور. قلت للدكتور ما ينفعش ننزل العيال دي. رد عليا الدكتور لا ما ينفعش وخطر على حياتها. رحنا وسألنا البنت مين عمل معاكي كده؟ بتاع التوك توك زق عليا الباب وعمل كده. وتاني يوم سألتها تاني مين عمل معاكي كده؟ قالت لا أنا خايفة منك ومن بابا. قلت لها قولي وما تخافيش. قالت اللي عمل فيا كده بابا. قبل ما اروح شغلي الصبح رحت على امه وقلت لها الحقيني البنت دينا حامل. قالت لي روحي بلغي. قلت لها انا خايفه اروح ابلغ يعمل فيا حاجه. قالت لي خلاص انا هروح ابلغ، وراحت وبلغت عن ابنها. الاب تحول المحاكمه بعد ما النيابه حققت معاه اكتر من مره وتم الحكم عليه ب 15 سنه سجن. القضيه دي مثال مؤلم للجرائم اللي بتستهدف الاطفال والستات، وبتوضح كمان قد ايه مهم قوي يكون في يقظه. انتوا كمان قولوا لنا في الكومنتات هل عقوبه الاب رادعه بالفعل ولا المفروض تكون اكبر من كده؟ مستنيين تفاعلكم وارائكم.